أمك دفى حضن الحياة الشقية، البر فيها غير بالعرض والطول، جاهد على رضاها على كل نية، وخلي الزعل من بينكم باب مقفول، واسمع ولا ترضى عليها الخطية، حتى ولو كان الخطأ بس بالقول، يلي تقول إن وسط راسك حمية، وقف مع أمك دام للحق مرسول، أمك مال الزين روض وفيه، قبل يديها وابشر بخير وتنول، تنشد لجيت البيت من كل جية، وين أمي وقلبك من الشوق منتول، لأن صوتها في البيت له قابلية، وإن غاب كأنك في المتاهات معزول، إياك تزعلها لو أنها معية، وإياك تقطعها ولو كنت مشغول، تحملك 9 شهور ما هي خفية، وترضعك عام وعام لا كمل الحول، وتبزيك في سنين العمر الأولية، ولا كبرت افرض ما سوت فعول. الناس تلهى في الحياة الشقية، وتصول في دروب المسافات وتجول، إلا أمك تداريك صبح وعشية، لو تسمع عنك تكح تفزع على طول، والناس تشكي الهم من كل كية، وتضيق خطرها على كل محمول، إلا أمك اللي ما اشتكت منك سية، حتى لو انكف صدرها دوم مشيول، ولا كبرت شوي جات القضية، تبقى طفل بعيونها وانت مكفول، الناس لو تنظر لك بعنجهية، وحتى لو انك عندهم غير مقبول، إلا أمك تشوفك من الله هدية، بعيونها لك زول ما يشبهها زول، والناس في نوم الليالة الهنية، يوم أنت مع ربعك وسهرات بالدول، إلا أمك تعافر قاعدة ومجية، إلين تدري أنك على البيت بوصول، يا جعلها الجنة يا رب البرية، عدد جمايلها رقم غير معقول، أمك دفى حضن الحياة الشقية، البر فيها غير بالعرض والطول، وصى بها مبعوث رب ونبيه، صلوا على اللي خاتم الكل مرسول، أمك وأمك ثم أمك وصية، 3 مرات وهو يكرر القول، الرجل طفل إن دامت الأم حية، وماتت أمه شفع شيب على طول. الله صح الله يسلمك.